الناس بتخاف تشتري بيمباج عشان ما بتلاقيش الخامه البطل اللي هي بتحلم بيها، اللي هو ممكن اجيب لك البيمباج بتاعتنا واجيب لك شمس واقول لك ما بتتحرقش، واجيب لك ميه واقول لك ما بتتبلش، جو الاعلانات ده. بس احنا مش فاضيين نعمل اعلانات. بوم عملت بيمباج النانو فابريك، ركز بقى معايا في اللي جاي عشان ده اللي يهمك. بيستي ما بتاثرش فيها شمس ولا ميه ولا حتى بكتيريا، وكمان ما بتتوسخش. يلا سلام سلام سلام.